هاد الكليبه هي ضحيه من حوادث السير. هاد الرجل ديالها التحتي مهرس، غنعملوا له الحديد، وهاد الرجل ديالها فوق بيدو منفخ، ما عرفناش واش مهرس ولا لا. دابا جبناها عند الطبيب بيطري من اجل نعملوا له العمليه. الرجل هذاك اللي مهرس باين، عاد غنشوفوا هذا الرجل اللي منفخ واش هو مهرس او لا. ها هو اللي كيبان لكم منفخ. هاد الكليبه هذه ضربات الطوموبيل قاس فيها ومشى كانه لم يكن. وحنا جينا كجمعيه جبناها عند الطبيب باش نداويوها ان شاء الله في سبيل الله.